يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي،